ازيكم عاملين ايه؟ بصوا، انا كنت واقفه في المطبخ، فانا كنت مجمعه قشطه بتاعه اللبن. فقلت بالمره بقى كده وانا واقفه في المطبخ بسيحها. اكيد في ناس كتير زي كده، انا كنت الاول معرفش موضوع ان تسييح القشطه بيعمل سمنه بلدي. فالمهم فانا عملتها. حماتي قالت لي عليها وكده، فانا قلت اجربها. فانا عملتها قبل كده من فتره كبيره قوي، فقلت بقى ان انا جمعت قشطه تاني، فقلت ان انا اعملها. فانا قلت زي ما في ناس كتير ما تعرفش، ممكن زي حالاتي كده، ان انا من القشطه اعملها سمنه بلدي. فقلت ايه اقول لكم ايه الطريقه ازاي. بصوا بقى، انتوا بتجمعوا قشطه اللبن. وبعد ما تجمعوها، انا بحط بعد ما بتنشف في التلاجة بحطها في الفريزر، بخزنها في الفريزر لحد لما اجمعها. بجيب حاجه ألمونيا زي الطبق كده، الألمونيا على حسب الكميه بتاعتك. انا جمعت الكميه دي فقلت اعملها، فبحطها في الطبق. وبعد كده يعني بعلي عليها النار شويه، واسيبها ان هي يعني تاخد بصي بتبدا تفور زي اللبن بالظبط. بعد كده اول ما بتبدا بقى ان هي تفور كده، بصوا هي كده، بصوا بدأت ان هي تفور. فهبدأ ان انا اهدي النار عليها شوية، بحيث ان هي ما تفرش وتطلع وتدلق بره ما زي اللبن بالظبط. بصوا بقى، فانا بهدي النار عليها جدا لحد لما يعني بصوا بتبدأ ان هي تغلي مع نفسها. بصوا بتغلي هي مع نفسها، بتبدأ ان هي تفور يعني بتقدح مع نفسها. ببدأ ان انا اعلي عليها النار حاجة بسيطة جدا. انا كده لو مطية قوي، بصوا تبدأ ان هي تعمل لي فوران. فانا بغطي اهديها واحدة واحدة لحد لما انا هسيبها كده على نار هادية لحد لما لونها يبقى ذهبي. تبدأ ان هي لونها يصفر. انا هبقى برضو اصورها لكم واوريكم لونها هتكون ازاي تتحول لسمنة. بتتحول لسمنة عشان ما حدش يتلخبط ولا مثلا يقلق ان انا كنت في الاول قلقانه لان ما اتعملتش قدامي، فبالتالي انا كنت قلقانه. فدلوقتي انا مش قلقانه عشان انا جربتها قبل كده. فبالتالي فانا همشي معاكم خطوه بخطوه علشان تشوفوها وهي بتتحول لسمنه. خليكم بقى معايا. بصوا هي كده بدات السمنه ان هي تطلع. بصوا كده اهي السمنه اهي. بصوا اهو كل ده كده لسه ساعة. بصوا اهي كل دي كده سمنة اهي، وهي لسه اصلا اهي بدأ ان هي بص كل الوش ده كده لسه قشطة، واللي تحت ده كده ده سمنة. وما تقلقوش من اللي هو اللون الذهبي ده، ما تقلقوش منه. ماشي، ده الحاجات اللي هي او القشطة اللي اتحرقت اللي هي بقى لونها ذهبي. بصوا اهي السمنة. فانا بوريك اهو اول باول الخطوات. انا كده مهديه النار جدا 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 عليها. ماشي، انا كده مهديه النار قوي، مخليها على الهادي جدا، فاهمين؟ في الاول علوا النار حاجه بسيطه. اول ما تبدا ان هي تغلي، وطوا النار على الشعره. بصوا هو كده خلاص دخلت خلاص زي ما بيقولوا كده في السوا. هي كده خلاص بدأت ان هي تتحول لسمنة كلها. بس هي بصوا لسه فيه الحاجات الفاتحة ديت، هي دي لسه. بس بصوا حولت سمنة دي ايه، شايفين؟ فهي بقى لسه برضو فاضل لها حاجة بسيطة جدا، حاجة بسيطة قوي لحد لما تبقى سمنة خالصة تماما. بيكون طعمها على فكرة جميل جدا، احلى يعني انا بالنسبه لي احلى من السمنه البلدي اللي هي بتاعت بره اللي هي بتتجاب دي.
بس فهي بيكون طعمها سمنة سمنة يعني. لو في بنات بتتابعني من الصعيد وكده هيعرفوا السمنة الصعيدي طعمها زي السمنة الصعيدي بالظبط. فجميلة جدا، يا ريت تبقوا تجربوها وتقولي لي رأيكم ايه. بس هي عامة بصوا لسه فاضل شوية. اول ما تخلص خالص هوريها لكم عاملة ازاي، عشان انا كده انا بوريكم كل خطوة هي بتمر بيها قصدي، عشان بس تكونوا عارفين المراحل بتاعتها ايه، عشان ما تكونوش مخدودين منها. بصوا بقى هي كده اتعملت. ملكوش دعوه بالغمقان ده، الغمقان ده اللي هو القشطه دي غمقت. بصوا هي دي السمنه، بصوا عامله ازاي، بصوا لونها. هو اساسا لما احطها في البرطمان دلوقتي هتلاقوها لونها قولوا معايا فاتح قوي، يعني مختلف كمان عن السمنه، لونها فاتح جدا جدا. بس هحطها في البرطمان. بصوا بس قبل ما احطها في البرطمان حابه اقول لكم لازم هتصفوا الحاجات دي، هتصفوها. وبعد ما هتصفوها لو هتعصروها بايديكم تفضلوا تعصروا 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 في هتحطوها في مصفى. بعد ما هتحطوها في مصفى هتبداوا ان انتوا تدوسوا عليها بايديكم، تفضلوا ان انتوا تدوسوا لحد لما القشطه كلها اللي موجوده دي تتصفى من السمنه. وبكده ان انتوا كده خلاص يعني حطها كده في البرطمان. هحطها في البرطمان واوريكم ازاي. بصوا انا جبت البرطمان وجبت المصفى، هبدا ان انا اصفيها. انا هنزل ان انا بصور بايدي، هنزل بس كل القشطه اللي موجوده وهوريكم انا هعصرها ازاي. بصوا بقى هبدا ان انا اضغط كده، اضغطوا جامد هتبدا ان هي تنشف معاكم. كل ما هتضغطوا بصوا بس، فانتوا كل ما تدوسوا عليها كده تبدا ان هي تنزل، وعلى حسب الكميه اللي انت عاملاها. بص انا عماله بتنزل نقط بسيطه، عشان انا خليتها لحد لما نشفت خالص. يعني انا خليتها لحد لما تنشف خالص. بصوا بقت ناشفه توتال ناشفه جدا يعني. بس وبكده بصوا بقى بصوا انا مليت الشويه دول، يعني الشويه اللي انا خزنتهم هم دول اللي طلعوا سمنه. فانت على حسب الكميه اللي انت هتعمليها. يا رب بقى تكون الفيديو عجبكم، واستنوني بقى في فيديوهات جديده.